روح بالمنتبه يا اخي شوف روح بالمنتبه. شاش كفو. تبي تترس الاستيك، اذا الصيد حاضر 5 شغلات لازم تسويها. اول شيء يا ابو فيصل خفف ولا تموت اذا صدت. ثاني شيء يا ابو شاهين لا تسحب بسرعه. ما نبي نجرب مره اخرى. انا قلت لك اما ثالث شيء لما تسحب لا ترخي. انا بس ترخي راح تسحب. خليك انت صاد عليها. ايوه ما شاء الله. اما الرابعه برز بسرعه وارجع المكان. هذا اكبرهم الحين اتوقع. ما شاء الله. الخمسه هذه من عندي، شغل عبد الكريم. هذه الخمسه سيفها عندك وفالك التوفيق، واهل البحر يعيشون.